امشي امشي امشي، ما في مشكلة. نزلنا بجولة مع جيش الحر في مدينة داريا عن جامع مسلم الديراني، أبو مسلم، أبو سليمان الديراني. هاي المحكمة. وينها؟ شو هي نازلة جديد هلا؟ حتى الدخان طالع منها؟ لا. المحكمة القديمة. ليك الدخنة عم تطلع. لا والله مو انت.